la série d'exercices le cours de travail puissance d'une force. Alors بالنسبه لهاد لا série غادي تلقاوها في الانستغرام في لا ديسكريبسيون. اذا هنا غادي نخدموا ليكزارسيس 1 صح معكم هاد ليكزارسيس 1. وبالنسبه لي زوطخ زيكزارسيس حاولوا تخدموهم شويه عليكم وغادي نشوفوا الحل ديالهم يعني حتى ديروا بعدا هاد الدرس في القسم. Alors, بالنسبة l'exercice 1, un solide S de masse M est égal 2 kg supposé ponctuel. Alors, فاش كنقول un solide ponctuel يعني un solide de يعني les dimensions ديالو صغارين بزاف يعني un solide يعني جسم نقاطي اللي صغير بزاف. Parcourt un ray comprenant une partie inclinée d'un angle alpha est égal 30 degrés et de longueur AB est égal 2 mètres. Puis une partie rectiligne et une partie circulaire. يعني هاد لو سوليد كيقطع هاد لو تراجي كامل من A حتى ل E. 1. Calculer le travail du poids de S يعني ديال هاد لو سوليد au cours des déplacements AB et BC. يعني غادي نحسبوا هاد لو travail من A ل B ونحسبوا لو travail من B ل C. Alors durant le déplacement AB, le travail de P يعني le travail du poids من A ل B يعني dépend de l'altitude du point initial. Alors le point initial c'est CA, alors c'est ZA moins ZB. Alors ça هذه هي ZA moins ZB, c'est l'altitude du point A, du point de départ, ou l'altitude du point d'arrivée. Alors هاد ZA moins ZB يعني هاد المسافة هذه يعني كنحطها هي H. يعني خصني نحسب هاد المسافة شحال هي هاد H. الوغ كندير سي ام جي فوا H. يعني دابا خصني نحدد شحال هي هاد H. الوغ انا عندي هنايا هاد الفا يعني هاد لونغل هادي هي 30 دوغري. الوغ هاد المسافه هادي هي لو كوتي اوبوزي ديال هاد لونغل هادي. الوغ الا درت سينوس الفا شنو غادي تعطيني سي H divisé par l'hypoténuse اللي هو AB. لو هادشي راه خدمته معكم في الدرس. الوغ بالنسبه ل H راه هي ZA moins ZB. الوغ H سي سينوس الفا فوا AB. وبالتالي كيولي هاد لو طرافاي دو بوا من A ل B سي ام جي فوا سينوس الفا. الوغ H سي سينوس الفا فوا AB. Alors عندنا لا ماس سي 2 كيلوغرام. جي ناخدوها سي 10 باش تجينا سهله في الحساب، ولا لا عطاوها لنا في التمرين كناخدو لا فالور اللي عطاوها لنا. يعني لا عطاونا 9.8 راه غادي ناخدو داك لا فالور. اذا فوا سينوس 30 فوا ا بي سي 2 متر. الوغ كنلقى بان لو طرافاي دو بوا ال بي est égal 20 جول. الوغ بالنسبه لهاد لو طرافاي راه بوزيتيف. علاش؟ لان راه عندي هنايا هاد الجسم هابط ماشي طالع. الوغ بالنسبه لو طرافاي من بي ل سي عند لو طرافاي دو بوا الوغ اما نكتبو سي ام جي زد بي دائما كنديرو البوين دو ديبار زد بي موان زد سي. الوغ هاد زد بي موان زد سي تيغال 0 يعني ما كاينش واحد الارتفاع. هاد زد بي موان زد سي هي واحد الارتفاع هو اش، ما كاينش هنا واحد الارتفاع، وبالتالي هذه ايتيغال 0. اذا هاد لو طرافاي من بي ل سي ايتيغال 0. ولا نقدروا نخدموا بلا ديفينيسيون ديال لو طرافاي. اذا لو طرافاي دو بي سي بي فوا بي سي. الوغ فوا هاد لا ديستانس بي سي فوا كوسينوس اونتر بي يعني هاد لو بوا هاد لو فيكتور entre le vecteur déplacement BC. Alors فين هو الفيكتور déplacement BC هو هذا. alors P راها perpendiculaire على هاد لو تراجي، وبالتالي شنو هي هاد لونغل هادي هي 90 دوغري. alors cosinus pi sur 2 ولا cosinus 90 c'est 0. اذا هنايا cosinus c'est 0، وبالتالي هاد لو travail de P c'est من بي ل سي سي 0. الوغ اما تخدموا بهاد العلاقه هادي ولا بهاد العلاقه بحال.
de donner l'expression du travail du poids de S le long du trajet CM. Alors عندي هنايا هاد la partie circulaire. إذا كيفاش غادي نحسب هاد لو travail du poids من C ل M دائما c'est MG fois ZC moins ZM. Alors هاد ZC هي هادي. Alors ZM l'altitude de M هي هادي. Alors ZC moins ZM هو هاد الارتفاع هذا مي خصنا نديرو هنايا الموا. الوغ موا ام جي ونحط هاد زد ام موان زد سي هي اش. علاش درنا الموا؟ لان هنا عندنا زد سي موان زد ام، زد سي صغر من زد ام، وبالتالي شي حاجه اللي هي نيجاتيف. الوغ هنايا الا بغينا نحسبوا هاد اش حطينا هذه هي اش، خصنا نديرو هنايا الموا. راه شرحت لكم في الدرس فاش يكون الجسم طالع ضروري نديرو هنايا الموا. دابا بقى لنا نحسبوا غير هاد الارتفاع هذا اش. الوغ هاد الارتفاع هذا هو من هاد النقطه حتى لهنا. الوغ من او، الوغ هنا عندي راه تراجيكتوار سيركولير، يعني عندي واحد التراجي اللي هو سيركولير. الوغ هاد من او حتى لسي راه هي ار. الوغ شنو كنكتب اش؟ شنو كتساوي؟ سي او سي، هاد المسافه من او حتى لسي موا هاد المسافه هادي. مثلا نحط هنايا اش بريم موا او اش بريم. الوغ هاد دابا خصني نقلب على هاد او اش بريم. الوغ او اش بريم ايت ايغال، الوغ هنا شنو عطاوني هاد لونغل هادي تيتا. خصكم تكبروا الرسم باش يبان لكم هادشي واضح ومزيان. الوغ هاد المسافه هادي او اش هي لو كوتي ادجاسون ديال هاد الزاويه تيتا، وبالتالي شنو غادي نستعمل الكوسينوس. الوغ شنو هي او اش؟ هي كوسينوس تيتا فوا هاد ليبوتينوس اللي هو ار، اللي هو هاد لو غيون ديال هاد لو تراج. الوغ او سي هي ار، هاد او سي هي ار. الوغ اش شنو كتساوي؟ هي ار موان كوسينوس تيتا فوا ار. ونعوض دابا لو travail du poids est égal moins mg fois h. h هي r، نعملو ب r 1 moins cosinus θ. alors راه هادي شرحتها حتى هي في الدرس. 3. Quelle doit être la valeur de l'angle θ pour que le travail de P من A حتى ل M est égal 0. alors le travail من de P من A حتى ل M هو le travail du poids من A حتى ل B plus le travail du poids من B حتى ل C plus le travail du poids من C ل M. alors هادو كاملين حسبناهم في هاد لي كيسيون هادو. alors لقينا بان هاد لو travail من B ل C تيغال 0. اذا هنايا كنعوض. دابا شنو طلبوا منا؟ ان نلقاو شحال خص تكون هاد تيتا باش يكون هاد لو travail من A حتى ل M تيغال 0. اذا حنا غادي نقلبوا على هاد لونغل تيتا. اذا هنايا لو بوا من A ل B راه لقينا ليكسبرسيون ديالو هو mg فوا سينوس الفا فوا AB بلس هاد لو travail تيغال 0. لو travail من C ل M لقيناه هو موان. alors موان mg fois r عامل لي 1 moins cos θ. او دابا شنو خصني نقلب على هاد θ. اذا هاد لو travail باش يكون ايغال 0 غادي نعوض لو travail من A حتى ل M ب0. اذا 0 ايغال نعاود نكتب هادشي هو mg سينوس الفا فوا AB moins mg لان لو travail من C ل M راه نيجاتيف r عامل 1 moins cos θ. ونحاول نقلب على هاد تيتا. الوغ نرد هاد تيتا لهاد الطرف. الوغ سي ام جي فوا ار عامل 1 موان كوس تيتا ايت ايغال ام جي سينوس الفا فوا ا بي. الوغ هاد ام جي غنضرب عليها غادي تبقى لي سي ار. الوغ هنايا هاد ار غادي نجيبها لهنا سي 1 موان كوس تيتا
est égal sinus alpha. يعني هادو عمليات رياضيه وصافي كتحاولوا تقلبوا على هاد لونغل تيتا. اذا كوسينوس تيتا est égal à 1 moins sinus alpha fois AB divisé par R. alors هنا ما كنقلبش انا على كوسينوس تيتا ولكن كنقلبوا على تيتا. alors تيتا c'est cosinus moins 1 de 1 moins sinus alpha fois AB divisé par R. alors نعوضوا دابا بلي فالور. alors عندي c'est 1 moins sinus alpha هي sinus 30 degrés fois AB c'est 2 mètres divisé par R c'est 0,5. alors هنايا في الكالكول غادي باش تحسبوا هاد كوسينوس يعني باش تلقاو تيتا غادي ديروا هاد الكوسينوس هادي موانزا يعني شيفت كوسينوس خصها تكتب لكم هنايا كوسينوس موانزا وغادي تحسبوا غادي تلقاو بان تيتا est égal 180 degrés. يعني باش يكون هاد لو طرافاي من A حتى ل M est égal 0 خص هاد تيتا تكون كتساوي 180 degrés.